يعني. شكو عليمن؟ ولك ذولا فلشوا الباب عليه، قلت لي تعال هسه يريدون فلوس، انا ادري ما عندي فلوس. ليه يا اخي شنو؟ اخوي هذول يلمون الفلوس اللي يبطون الشارع ولا يقصوه او يبطوه. يعني هسه ما نعطيك فلوس. احسن ما تحزمها وخو ما تحزمها. هسه انا ادري يعني هسه شو اسوي بهالحالة؟ من الصبح لسه تدق الباب انا ما ادري، هم قلت لي الويلات، قلت وين ابوكم؟ قال ما عندي فلوس، توني كده. خويا بس هو انت شارعك ما محفر. تعطيهم قشه خلي ما عندي تدري بيتكم ما لا شنو؟ ما عنده خويا شنو يمه؟ هسه يقول باك قوم شو قوم. خويا ما اطلع عندي فلوس. قوم فلشوهم قوم. خويا شو اسمه؟ لا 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 عوفه. خويا قوم عوفه قوم. عوفه عوفه. شنو بشر اعطيتهم فلوس؟ خويا لا يا اخي ثم ذول انا نفسي قلت لك يا رجال جايب لنا ثواب اليوم والله تدري يوم خميس ليلة جمعه. يا بغضني بغضن الشارع. ويش مدري انا كل ما اشوفه يقول لي بيها هسه انا ادري راح اجيب له ثواب. والله ما عندك سوالف. يا اخي ايش اسوي بعد؟ شلونك اخوان؟ صار ايش قد شو ماكو ما جاي. اي والله تدري هذا حبيبي هم يمكن عنده شغل يمكن قال لك. وانا هذا مطر تدري سطحنا يوميا خرب علينا. صعدت اليوم انا والشباب كنت كم واحد شربته وسويناه وهاي جيت هاي كملت تدري. الله يسلمك. سطيح. ايه اليوم صعدت بسطحنا. ايه شنو؟ الجارح نسى. جاي من فوق. نسي. خاف مدعي هذا. ما الجارح نسى. 4 متر طوله 1.5 متر. وخاشي بالنسبة هذا بس كان بالك. هذا قال نسد محل قبل. ليه؟ وتشوف كمشنا برجليه. ايه طار النسر طار النسر فرنا على اوروبا وعلى اسيا. ما قاعد. نعم شنو هذا النسر تدري شنو كان الشاط عنده رجليه. بس انت شو قاعد؟ انت شنو شي كمشني. طار عليها على اوروبا وعلى اسيا وعلى افريقيا وعلى امريكا ما اخذها؟ صادق صادق على امريكا. صادق صادق. فرني ودون نزلنا وين؟ بمقر. شو قال؟ نسر ازرق. واحد ما كذا لون شنو؟ برتقال قوس قزح. قوس قزح خويا شنو هذا الحكي؟ كل هذا ما صدق. هذا لأن خالص عن قريب. جاش لبالك سن عمك صادق صادق لا لا صادق. ايه سمع هاي السالفة. قلت انت عن نسر مع الحيوانات وها. بعد اليوم طلعت عندي زيت مدني صادقين صادقين اخوان. جبتوها انتم على الحيوانات وعن النسر وها. اليوم انا تدري التعدي انت حلال بايش وطليان. هنا لأن خطري اسرح به انا هم اكل وهم هاي. اليوم انا سرت بيتنا قريب على الصحراء. فانا بالصحراء طلعت اسرح به. حد وجاي يجي منه 10,000 اسد. شنو؟ هذه 12,000 نمر. حاسبين انت شنو؟ خوش و50 ذيب. صحيح. قليلين ذياب. انت سبع. هذا حلال ما شو سوون وحدي. كان عندي خيزرانه من زمن اجدادي صار تدري ايش قد؟ تقريبا الله لا تدري 200 سنة. شنو هاي؟ اي خيزرانه عرضها هيجي اصلية هاي، شنو حديد شنو هاي هذه ما بالك. اسمع اسمع. وكان الزم لك اياها افتر هيك افتر هيك افتر هيك دير بالك وجهك. افتر هيك حكي كل الف اللفة هيك وحده وجمعها بيدي سوت لها. كان لها علاقة طيب بيها شو الخبزات وهاي حطيت لها هيك والف وين وديتها؟ اتوقع وين وديتها؟ وديتها بالسوق. واش بعت حصلت خير من الله سالفة البيت وين؟ اشتريت البيت بالمانيا فيلا. كلها باليابان كلها بامريكا. 22 مليون 50 حيوان وانت لا لا وانا اترخص عندي شغل اكمل السطح اشوف شنو شغل. وانت حميتوها رحت الدنيا حارة هي اليوم انت جيت وحميتوها رحت. كان كذب عليك امي. انا راح اشوف النسر كمشكل. اي وانا راح اشوف الجماعة وين وصلوا الشغل انا رخصتكم. دكتور ويك ما دكتور عيني والله دكتور. شوف هاك ايش بيك؟ ده امتحانك. هسه بعرف اكتب لك هاي الوصفة وتروح تاخذها من الصيدلية، بس شنو تعطينا ورقة. ها وطينا ورقة. دكتور يعني ورقة فلوس؟ اي بابا ورقة فلوس. طبيب. هي هاي ما تروح تاخذها من الصيدلية. دكتور ما فادني العلاج دكتور عيني. هاي بابا راح اكتب لك وصفة ثانية، بس هم حضر ورقة. هاي وصفة ثانية، هاي قطرة ما مطروقة، تروح لو الصيدلية هذه بصفنا تاخذها، بس هم انطيني ورقة. دكتور هم ورقة فلوس؟ ايه هي ورقة فلوس. ايه. الله يا دكتور الله يا حبيبي حبيبي، بالسلامة بالسلامة. خلنا في مكان بين ما يجي دكتور، شو تأخر عليك؟ شنو السالفة؟ أول تالي. دكتور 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 عيني دكتور دكتور عيني دكتور وين الدكتور؟ هلو شوقي، الدكتور لسه ما اجى، خير ايش بيه؟ ايش بيه عيني؟ هاي عيني عيني. تعال وقف وقف وقف. هاي يا هاي صار 3 ايام تراجع الدكتور، وهاي كل شوي اسوي. كل يوم ياخذ مني ورقة. لا والله. كل يوم ياخذ مني ورقة. لا لا، هو ايش سويت لك؟ هي شعرايه طلعتها من عينك. لا لا ما يصير ما يصير. لا لا ما يصير. روح. شكرا زعمتك. حبيبي هذا بيك، روح. جاء الدكتور يخبرني. لك شيء خوش مكتب هالمرة البيت. خليني يلا اقول لك طبب لي شوقي. دكتور شوقي قبل شوي اجى طلع الشعرايه من عينه وراح، وطيب صار 3 ايام يراجع. انت صدق تحكي وانا غير عشت على شوقي؟